ارحل ارحل يا السعيد، ارحل ارحل يا السعيد، لا رئيس بالوكالة، لا رئيس بالوكالة، الجزائر فيها رجالة، الجزائر فيها رجالة، لا تفاوض لا تفريط، لا تفاوض لا تفريط، حتى لو حقيقة التدريب، حتى لو حقيقة التدريب، جيش بلادي يا شجعان، جيش بلادي يا شجعان، لا واشنطن لا باريس، لا واشنطن لا باريس، خرجنا في الجمعة الأولى، قدمنا لهم درسا أوليا أن الشباب الجزائري واعي، ثم خرجنا في الجمعة الثانية قدمنا لهم درسا ثانيا أننا لا نريد لا للعودة الخامسة، ثم خرجنا في العودة الثالثة في الجمعة الثالثة أننا رافضين لهذا النظام، لا يريدوننا أن يسمعوننا. في الدرس الرابع والجمعة الرابعة نطالب النظام بالمغادرة. خروجنا اليوم كان باسم الوطنية الجزائرية، القضاة كلهم خرجوا باسم الوطنية الجزائرية، الطلبة خرجوا باسم الوطنية الجزائرية، الأساتذة خرجوا باسم الوطنية الجزائرية، الشعب الجزائري خرج بأكمله باسم الوطنية الجزائرية. رسالة فقط، الحكومة انتهكت الدستور منذ بداية ترشحه للعودة الخامسة. نحن رفضنا العودة الخامسة، ورفضنا التعجيل، رفضنا النظام الفاسد. هذه نقطة. النقطة الثانية أن الشعب هذا واعي جدا للشباب الذين ماتوا في زوارق الموت، لذلك المرضى الذين ماتوا في المستشفيات، لتلك أريد رسالة موجهة للأحزاب السياسية. أنتم لا تمثلوننا، أنتم لا تمثلون الجيل من يريد أن يمثله الشعب الجزائري. عليه أن يستقيل من حزبه، فقط نحن خرجنا هنا والزغاريد والأغاني والأهازيج ليست سعادة. نحن نبكي على وطننا، سعادة للوعي، لكننا لسنا نحن سعداء بهذه الجزائر. نريد جزائر الغد، نريد جزائر التغيير، نريد الجزائر من الشرعية إلى الشعبوية. الآن جمهورية جزائرية ثانية ديمقراطية، لا يمثلنا أحد، لا المعارضة ولا النظام ولا البرلمانيون، نمثل نحن في لحن وفقط. نهضروا على الشبيبه هذه، ونهضروا على بلادنا، ونهضروا على الوطن تاعنا. دم الشهداء ما يروحش هكذاك، ونهضروا على حق الشبان، نهضروا على حق الشبيبه. وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر.
وحنا اليوم رانا جينا باش نحييو الشبيبه هذه، خاطر الشبيبه اللي تحركت هي الاولى. شهدوا على الشبيبه هي اللي تحركت الاولى، وحنا نتبعين، احنا نميمات ومبينهم رانا تبعنا الشبيبه هي اللي تحركت، ونقولوا لا للرئاسه بالتوكيل، لا للتدخل الاجنبي، لا لحزب فرنسا. الجزائر ماهيش جزائر حره ديمقراطيه. قلنا حقنا وحق اولادنا وحق بلادنا وحق شبابنا، حق وليداتنا اللي ضاعوا، اللي راحوا في وزنهم في البحر واللي كلاوهم الحوت. We want to breathe.